الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. आपने गौर किया आवाज़ बराबर नहीं है। हर आयत में गौर किया करो कि आप सबकी आवाज़ बराबर है कि नहीं है। नहीं है तो उसकी सेट पर नहीं खड़े हो सकते। القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا